الأمة الكويتي والذين اعترفوا بالمجلس الوطني السوري وطالبوا أيضا بتسليح الجيش الحر. وهذا الرجل من أحد أبطال هذا المجلس الذين صدروا هذه القرارات التي عجزت عنها العديد من الدول العربية المتخاذلة. هذا البطل هو الدكتور خالد الشيخ المنذري عضو مجلس الأمة الكويتي، فليتفضل مأجورا ومشكورا. في البداية أود أن أوجه رسالة للأخوة السوريين المقيمين على هذه الأرض الطيبة، فلتعلموا علم اليقين أنكم بيننا إخوان أعزاء ننصركم من باب الدين ونقف معكم حتى يسقط بين القيامة. إذا كان هناك من كلمة فهي توجه إلى الجيش الحر، هذا الجيش الذي يزداد يوما بعد يوم لنصرة الحق، جيش الشام الحر. هذا الجيش الذي هو امتداد لجيش معاوية بن أبي سفيان وامتداد لجيش سيدنا خالد بن الوليد، شام الصحابة، شام الجهاد، شام القرى، شام خالد بن الوليد الذي قال عنه الشاعر 90 معركة مرت محجلة من بعد 10 بنان الفتح يحصيها، وخالد في سبيل الله يشعلها، وخالد في سبيل الله يبكيها، وما رأت دفعة إلا رأيت بها الله أكبر تجري في نواحيها. يجب أن نعتمد على الله سبحانه وتعالى ونقول لإخواننا في الجيش الحر: أنتم الأمل بعد الله سبحانه وتعالى. ونذكركم بقوله تعالى: فإنهم يعلمون كما تعلمون وترجون من الله ما لا يرجون، فاصبروا وصابروا إن النصر قريب. صورة حنان؟ ها؟ هننزل على الصفحة ها؟ إن الله